حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بالقرآن العظيم والحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين والحمد لله الذي نبر قلوبنا بضم الحسين الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وطبيبنا وطبيب قلوبنا أبي القاسم الصلاة والسلام على وصيه ووزيره وابن عمه ووارث علمه علم الأولين والآخرين أمير المؤمنين وإمام المتقين علي بن أبي طالب صلوات والتحية والإكرام على سيدة